دونك السلام عليكم. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا نشوفوا دي زاستيس هكا اللي يقدروا ينفعوكم في الامتحان الوطني ان شاء الله. دي زاستيس كونسيرنون لا شيمي. دونك بزاف ديال لي كيستيون تيجوني من عندكم، تتقولوا لي باغ اكزومبل دي كيستيون اللي ساهلين هما بساط ولكن باقين تتغلطوا فيهم او عندكم واحد اللبس فيهم. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله في هذا الفيديو كيلكو استوس اي ابري الا عجبكم لا فيديو ان شاء الله غادي ترجعوا لي في لي كومونتير هكا باش نعرف لا رياكسيون ديالكم، باش كومسا نضيف لكم اوترو فيديو concernant la physique nucléaire, les ondes, l'électricité. Donc كاع لي بارتي اللي عندكم ان شاء الله في الامتحان الوطني نحاولوا نشوفوهم ان شاء الله. داكوغ. دونك parmi les questions اللي جوني من عندكم هو مثلا كيفاش استاذه نحدوا مثلا المتفاعل المحد، ولا كيفاش نحدوا اكس ماكس، ولا كيفاش نحدوا اكس فينال. شنو هو الفرق ما بين اكس ماكس و اكس فينال و اكس اليكيليبر؟ امتى نكتبوا المعادله الكيميائيه بسهم واحد وامتى نكتبوها بسهمين؟ داكوغ. امتى نديرو في الجدول الوصفي في الحاله النهائيه امتى نديرو مثلا اكس ماكس وامتى نكتبو اكس فينال، ولا امتى نكتبو اكس اليكيليبر؟ داكوغ. هادو بارمي لي كيستيون. ولا كيفاش نعرفوا مثلا التفاعل واش كلي ولا محدود، وإلا كان عندنا مثلا التفاعل كيتكتب بسهمين كيفاش نعرفوا واش التفاعل كيمشي في المنحى الاول ولا المنحى الثاني؟ دونك هادو ديك بارمي لي كيستيون اللي تيجوني، وان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نحاول نشرح لكم كيلكو دي زاستوس اي كوم سا في لا فيديو الجايه ان شاء الله نكملوا داكشي اللي باقي ما غاديش نشوفوا في هاد لا فيديو. داكوغ. دونك غنبداو اول حاجه هو البروغرام اللي عندكم ان شاء الله في هاد الباك 2020. غادي يكون عندكم عندنا شفنا التفاعلات. اذا التفاعل ممكن يكون، اذا شفنا تفاعلات كيميائيه. دونك تفاعلات كيميائيه. دونك هاد التفاعلات الكيميائيه ممكن تكون تفاعلات، اذا تفاعلات تقدر تكون تفاعلات كليه. دونك كليه c'est-à-dire donc réaction chimique, soit des réactions totales ou bien des réactions limitées. Donc ou bien تفاعلات محدودة. إذا إما نقولوا هنا كلية، هنا نقولوا محدودة، أو غير كلية، أو بيان غير تامة. هنا يا إما نقولوا تفاعلات كلية أو تامة. إذا تفاعل كلي أو تفاعل تام، تفاعل محدود أو تفاعل غير تام، أو تفاعل ليس كليا. داكوغ. هادو كلهم مصطلحات اللي كيعنيو نفس الشيء. التفاعل محدود هو تفاعل غير تام، هو تفاعل غير كلي. اذا تفاعل كلي او تفاعل تام او تفاعل ليس بتفاعل محدود. داكوغ. دونك في التفاعلات شفنا تفاعلات حمض قاعده، تفاعلات حمض قاعده. إذا تفاعلات حمض قاعدة، إذا en général تفاعل حمض قاعدة كنكتبو دونك عندنا مثلا حمض زائد قاعدة. دونك هاد تفاعل حمض قاعدة. إذا شفنا كذلك تفاعلات تفاعل المعايرة، تفاعلات المعايرة. داكوغ. تفاعل المعايرة. إذا هنايا في التفاعل حمض قاعدة دائما تفاعل حمض قاعدة كتكتبوا المعادلة بسهمين. ردوا البال. إذا تفاعل حمض قاعدة بسهمين. هنا تفاعل معايرة دائما تفاعل معايرة
باش تشوفوا تفاعل معايرة، تفاعل بسهم واحد. داكوغ. اذا تفاعل حمض قاعدة يقول لك يتفاعل حمض مع هاد القاعدة. اذا فاش كتسمعوا تفاعل هاد الحمض او مع هاد القاعدة، دائما في الديبار ما سمعتوش، ما كاينش عندكم، ما كاينش في لي نونسي ديال ليكزيرسيس سوا لا رياكسيون طوطال او بيان ليميتي، ما عندكمش لا تفاعل كلي لا تفاعل محدود. قالك يتفاعل حمض مع قاعدة، او يتفاعل الحمض مع الماء، او يتفاعل القاعدة مع الماء. اذا اشنو تديروا؟ كتكتبوا المعادلة بسهمين دائما. فاش تسمعوا تفاعل المعايرة دوزاج en dose ou bien en titre l'acide par la base ou bien en dose la base par l'acide، دائما تفاعل المعايرة بسهم واحد. في امتحان الوطني إلا درتو تفاعل معايرة ودرتو بسهمين عندكم خطأ. داكوغ. هنايا كنكتبو بسهمين. إلا عندنا في لي نونسي ديال ليكزيرسيس إلا كان تفاعل كلي راه حنا كنكتبو تفاعل كلي، راه كنكتبو بسهم واحد. سمعنا تفاعل محدود كنكتبو معادلة بسهمين. ما سمعنا لا محدود لا كلي كنكتبو المعادلة بدو فلاش. داكوغ. اذا هنايا حاجة الثانية ان باغ اكزومبل هنايا عندنا ديجا حنا عندنا معادلة، مثلا عندنا معادلة تفاعل حمض مع الماء. اذا عندنا مثلا HCOH AQ بلس H2O. اذا قلنا يتفاعل، ما قلناش تفاعل كلي ولا تفاعل محدود ولا. اذا دائما معادله دو فلاش. داكوغ. اشنو تعطينا؟ هذا حمض. اذا اشنو غادي يتحول؟ القاعده المرافقه ديالو. قلنا الحمض هو شنو؟ هو كل نوع كيميائي قادر على فقدان بروتون. كنحيدوا لي اش بلس. دونك الا حيدنا من هنا اش بلس اشنو غادي يبقى؟ دونك هذا متعادل كهربائيا. دونك هنا لا شارج ما كاين لا بلس لا موان، دونك زيرو، دونك نوتر. دونك الا حيدنا منه واحد الاش بلس اش غادي يبقى عندنا؟ غتولي عندنا اش سي او او موان. دونك اش سي او او موان اكو بلس ماذا؟ دونك هذا غادي يفقد لينا واحد الاش بلس. دونك هذا غادي يلعب لينا الدور ديال الحمض. دونك هذا غادي يلعب الدور ديال القاعده. دونك القاعده هي كل نوع كيميائي قادر على ماذا؟ على اكتساب بروتون. يعني هاد البروتون اللي غادي نحيدو من هنا شكون غادي يكتسبو؟ غادي يكتسبو H2O. اذا اش تولي عندنا؟ تولي عندنا H3O+ هكا. داكوغ. اذا هنايا حاله الماده سواء كتكون اكو يعني اكوز يعني مميهه، او ليكيد يعني سائله، او كاينه حالات اخرى. اذا تقدر تكون ماذا؟ تقدر تكون صلبه او تقدر تكون غازيه. داكوغ. اذا قلنا هنايا اكوز مميهه وهنايا ليكيد. دونك في حساب كميه الماده الله يرضي عليكم فاش تبغوا تقادوا الجدول الوصفي. دونك هنايا الجدول غادي نديروا الجدول بالنسبه للتفاعل المحدود والتفاعل الكلي صافي. ونعرفوا كيفاش غادي نكتبوا كيفاش نعمروا الجدول في حاله تفاعل كلي وفي حاله تفاعل المحدود، وامتى غنديروا اكس فينال وامتى نديروا اكس ماكس. داكو. وامتى نديروا اكس على ليكيليبر. دونك عندنا هنايا التفاعل، مثلا تفاعل بسهمين. هنايا التفاعل كيتكتب بسهمين. داكوغ. يعني تفاعل نعتبروا مثلا تفاعل غير كلي. اوكي. دونك هنايا حاله الماده نرجعوا لهنا. الا كان عندنا جسم صلب كميه الماده شناهي؟ هي ان كم تساوي؟ هي الكتله على الكتله الموليه. ردوا البال المعطيات اللي كيعطوكم في ليكزيرسيس. عندكم كميه الماده بغيت تحسبوها لجسم صلب، كتشوفوا الكتله كتقسموا على الكتله ديك الموليه ديال نفس السوليتي. داكوغ. يعني نفس الجسم المذاب. عندنا جسم غازي، كميه الماده هي شنو؟ هي الحجم ديال هذاك الغاز على الحجم المولي في على في ان. عندنا جسم مذاب يعني جسم مميه. ما معنى جسم مميه؟ عندنا مثلا الملح. جسم كيف داير هذا الملح؟ داكوغ. مثلا باغ اكزومبل كور سوليد. اشنو غادي نديرو؟ غندوبوه في واحد السولفون، مثلا غندوبوه في الماء.
يعني شنو غيولي عندك؟ غتولي كمية المادة، إذا كمية المادة هي سي فوا في، يعني في هو شنو هو؟ ديال المحلول، إذا هي ديال المحلول. داكوغ. جسم ليكيد، جسم ليكيد كنديرو كمية المادة، إذا إما تنديرو ام سور غران تيم كم تساوي، دونك ليكيد، دونك كنديرو الكتلة، هاد الكتلة كم تساوي الكتلة، إذا هي غو فوا في سور غران تيم. شنو هي غو؟ هي الكتلة الحجمية، الكتلة الحجمية، يعني هاد لاماس عوضناها بالتعبير ديالها، إذا غو هي شناهي؟ هي ام سور في. دونك إلا بغينا التعبير ديال الكتلة ام، دونك هي غو فوا في، دونك غو فوا في سور ام. داكوغ. إذا هنا فاش تبغوا تعمروا الجدول دائما في البروميي لين كنديروا ليكواسيون دو لا رياكسيون. هنا كنقسمو، تنديرو افونسمون يعني التقدم، تفاعل. هنايا لي زيتا، دونك هنا لي زيتا، دونك ايتا انيسيال، ايتا انترميديير، ايتا فينال، الحالة النهائية. داكوغ. دونك هنا ممكن نديرو واحد الخانة أخرى ونديرو ايتا ماكسيمال، يعني ايتا ماكسيمال يعني الحالة القصوية. صافي ممكن نديروها نضيفوها هنا لي كونتيتي دو ماتيير اون مول، كمية المادة بالمول. صافي. اذا كنقسمو الجدول على حساب شحال عندنا 4، دونك عندنا هنايا اذا السهم، بلاصة السهم نخليوها حتى هي ونكرشيوها بحال هكا. اذا عندنا الماء هنا كنستعملوه كمذيب، جسم مذيب، يعني غادي نكتبو هنايا il existe en excès donc en excès، ou bien غنديرو بالعربية نديرو وفير، جسم وفير، نكتبو في هاد الخانات كاملين. داكوغ. دونك هنايا اليطا انيسيال غادي نديرو 0، لافونسمون 0، اليطا انترميديير اكس، اليطا فينال، ردوا معايا البال لا رد عليكم هنايا، ليطا فينال المعادلة كتكتب بسهمين. إلا كانت المعادلة كتكتب بسهمين كنديرو هنايا الحالة النهائية، كنديرو إكس فينال، ياك، اللي هي غتساوي لينا إكس، اللي ممكن نديرو ليطا فينال، يعني غنديرو الحالة النهائية ليكيليبر، يعني ممكن نديرو عند التوازن ليكيليبر، يعني الحالة النهائية عند التوازن بين قوسين، يعني إما نديرو إكس فينال راه هي كتساوي لينا إكس ليكيليبر، سواء نديرو إكس فينال ولا إكس ليكيليبر بحال. في حالة ماذا؟ في حالة عندنا ليكيليبر، عندنا توازن. ما معنى توازن؟ يعني المعادلة كتكتب بسهمين. إلا كانت المعادلة كتكتب بسهمين في الحالة النهائية ممكن نديرو إكس فينال، ممكن نديرو إكس ليكيليبر. ردوا معايا البال عليك. داكوغ. دونك هنا غادي نعوضو كمية المادة، دونك كمية المادة هذا كيف داير، هذا الجسم كيف داير ممية. شفنا هنا التعبير ديال كمية المادة كيتكتب على شكل سي فوا في. صافي. اذا ممكن نديرو هنايا مثلا عندنا هذا الحجم 1 وهنايا عنده الحجم 2، ممكن نديرو سي 1 فوا في 1، سي 2 فوا في 2 اكسيتيرا. اولا ممكن كتبوا بصفه عامه على حسب لي نونسي ديال ليكزيرسيس اللي عندكم، نديرو ان 0 ديال اش سي او اش. صافي. ولا ان انيسيال، اما نديرو ان 0 ولا ان اي. داكوغ. هنايا ليطا انيسيال لي برودوي باقي ما عندنا 0. هنايا ايطا انترميديير ان 0 اش سي او اش. ردوا البال لي كويفيسيون ستوكيوميتريك شحال عندنا هنا؟ 1، هنايا 1، هنايا 1 وهنايا 1. دونك ان 0 اش سي او اش موان ناقص 1 اكس، 1 اكس. هاد الواحد من جات من هنا،
ردوا البال. الا كان عندنا مثلا 2 راه غادي نكتبوا موان 2 اكس. عندنا هنا 3 غنديروا موان 3 اكس. صافي. نفس الشيء بالنسبه لهنايا 1 اكس. نفس الشيء هنايا 1 اكس. هادو اللي غيظهروا لينا اللي غادي ينتجوا لينا. هنايا ان 0 اش سي واش موان 1 اكس. هنايا الا خدمنا باكس فينال، هنا الا خدمنا باكس فينال راه غادي نكتبو هنا فيهم كلهم اكس فينال، ماشي نديرو مثلا هنا اكس فينال وهنا نديرو اكس اكيليبر هنا بحال نستعملو حاجه وحده لانهم بجوجهم متساويين. دونك 1 اكس فينال 1 اكس فينال. داكوغ. هنا في الحاله القصويه دائما المفترض غادي تكون عندنا دائما، ممكن نديروها ممكن نوقفوا غير حتى لهنايا، ممكن في الجدول نوصلوا حتى لهنا ونوقفوا حتى لهنا. بارك علينا. ممكن نضيفوا هاد الخانه اللي كانت عندنا نديرو اكس ماكس. داكوغ. نديرو ان 0 اش سي واش موان 1 اكس ماكس. وهنا نديرو 1 دونك 1 اكس ماكس 1 اكس ماكس. هذه في الحاله ديال هنايا وفير طبيعه الحال. دونك هنايا في حاله الا كان عندنا المعادله كتكتب بسهمين كيفاش نعمروا هذا الجدول. داكوغ. دابا في حاله ما اذا كان عندنا التفاعل كيتكتب بسهم واحد فقط، اذا نفس الشيء غادي نعاودو جدول. اذا معادله غادي ناخذ معادله تكتب مثلا غناخذ معادله ديالاش ديال المعايره مثلا. اذا عندنا هنا داكوغ. اذا هنا نورمالمون خصني ندير مسطره. داكوغ. اذا عندنا هنا ايكواسيون. عندنا هنا مثلا اش سي واش بلس اش او موان. اذا معادله معايره حمض بقاعده. اذا المعادله هنا تكتب بسهم واحد. اذا تفاعل حمض قاعده. اذا الحمض غادي ننتج له القاعده المرافقه ديالو زائد هذا حمض غادي يفقد بروتون. اذا شكون غادي يكتسبوا؟ غتكتسبوا هاد القاعده قاعده اش او موان وغنديروا ليها زائد اش بلس، يعني البلس غتمشي لينا مع الموان غتبقى لينا هنايا اش دوز ليكيد. داكوغ. دونك هنايا نفس الجدول اللي درنا قبيله افونسمون. هنايا لي زيتا. دونك ايتا انيسيال ايتا انترميديير ايتا فينال. صافي. ايتا فينال. دونك هنايا لي كونتيتي دو ماتيير اون مول. قسموا الجدول على حسب الخانات اللي عندنا. بلاصه ديال السهم نخليوها دونك هنايا بحال هكا. اوكي. دونك هنايا ايتا انيسيال 0. دونك هنايا عندنا ان 0 على حسب لي دوني اللي عندكم. داكوغ. الا قال لكم كتبوا هنايا دي فالور نيميريك حسبوا عاد عمروا الجدول، كتحسبوا تعمروا الجدول. الا قال لك اون فونكسيون ديال لي زيكسبرسيون ديال كونتيتي ماتير كتعطيو لي كونتيتي ماتير. دونك على حسب اشنو طلبوا منكم. ما طلبوا منكم حتى شي حاجه، شوفوا نتوما اللي بان لكم ساهل عمروا به الجدول. دونك ان 0 باغ اكزومبل ان 0 H C O O H. D'accord. Ou bien ممكن نديرو C fois V. C1 fois V1 هنايا C2 fois V2. d'accord بحال. دونك هنايا ممكن نديرو هنا باغ اكزومبل عندنا هذا الحجم الاول عندنا هنايا. دونك هي C1 V1 ou bien CA VA c'est un acide. donc CA VA. وهذه quantité matière ديال N0H-. دونك هي شنو هي سي بي لا باز سي بي فوا في بي. داكوغ. دونك على حسب اللي عندكم لي دوني. دونك هنايا 0 ليطا انترميديير. دونك عندنا اكس. دونك هنايا ان 0 اش سي واش موان ردوا البال هنا لي كويفيسيون عندنا 1 1 1 1. دونك موان
1x، وهنايا n0 h au moins 1x. دونك شنو غادي يبان لينا هنايا؟ غادي يظهر لينا 1x. هنا فاش يكون عندنا التفاعل بسهم واحد الله يرضى عليكم، ما يمكنش نديرو x à l'équilibre، ما يمكنش، impossible، ما كاينش عندنا توازن مرتبط بسهمين. هنا في حالة تفاعل الا كان كيتكتب بسهم واحد ما يمكنش تكتبوا هنايا x à l'équilibre، بالعكس هنا في الحالة الأولى عندنا سواء كتبنا x à l'équilibre ولا x فينال راه بحال في حالة التفاعل بسهمين صافي. أما هنا الله يرضي عليكم هنا ضروري ومؤكد ما تكتبوش x فينال كتساوي x à l'équilibre، لأن فاش يكون عندنا التفاعل كلي ما كنهضروش على التوازن. داكوغ، دونك هنايا غنديرو n0 HCOH moins 1x فينال، هنايا n0 H au moins 1x فينال، دونك هنايا 1x فينال 1x فينال. دونك هنا ليطا ماكس الماكس ليطا ماكسيمال، دونك غنديرو اكس ماكس نفس الشيء اللي درنا قبيله في الجدول السابق. غير في هاد الحالة تاع التفاعل الكلي راه كيكون اكس فينال مساوي لاكس ماكس صافي، كتكون اكس فينال مساويه لاكس ماكس، وانا غادي نشرح لكم علاش. دونك هنايا n0 HCOH moins x max n0 h au moins 1x max. هنايا بطبيعة الحال دونك هنايا لو ممكن نديروه وفير، دونك هنايا مرديتش له البال، دونك هنايا لو ممكن نديروه وفير، دونك 1x max 1x max. داكوغ، هنايا لو نديروه وفير ماشي مشكل. داكوغ، دونك هنايا قلت لكم علاش اكس فينال كتساوي لنا اكس ماكس. دونك فاش كيكون التفاعل، باش نعرفوا التفاعل واش محدود، هنايا باش نجاوبوا على هذا السؤال غادي نبينوا واحد الحاجه اخرى باش نعرفوا التفاعل واش محدود ولا كلي. دونك كيف ما شفنا حنا في الدرس ديالنا باش شنو هو الانديس اللي كيبين لنا التفاعل واش محدود ولا كلي، يعني التفاعل واش كنكتبوه بسهم واحد ولا بسهمين. كاين واحد المقدار اللي كيتسمى الطو. شنو هو الطو؟ هو نسبة التقدم النهائي، لو طو دافونسمون فينال، كم يساوي؟ هو اكس فينال على اكس ماكس او بيان اكس à l'équilibre على اكس ماكس. اذا قلت لكم هنا في حالة تفاعل كلي طو شحال كتساوي لينا؟ قلنا كتساوي واحد، طو كتساوي واحد، يعني en pourcentage، يعني نسبة مئوية، هي طو كتساوي 100%. إذا طو غتساوي لنا 100%. إلا كانت طو هنايا طو كتساوي واحد، يعني إكس فينال على إكس ماكس، إذا طو هي شنو هي؟ إكس فينال على إكس ماكس كتساوي لنا واحد. اش كيعني؟ إكس فينال على إكس ماكس كتساوي واحد. اش كيعني؟ يعني أن إكس فينال كتساوي لنا إكس ماكس. فهمتوها دابا من جد؟ واضح. أما في حالة تفاعل المحدود، تفاعل الغير كلي، هنايا الطو هي شناهي؟ هي إكس à l'équilibre و بيان إكس فينال، ممكن نديروها بحال هاد القيمة غنحسبوها غنلقاوها كيف دايرة inférieur à 1، أصغر من واحد، strictement inférieur à 1. إذا اش كيعني هذا؟ يعني أن إكس à l'équilibre ou bien إكس فينال sur إكس ماكس هذه c'est une valeur اللي هي صغر من واحد. اش كيعني؟ كيعني أن إكس à l'équilibre il est inférieur à إكس ماكس. إذا في حالة تفاعل المحدود كيكون عندنا
x à l'équilibre ou bien x final كيكون أصغر من هاد x à l'équilibre ou bien x final. C'est une valeur اللي هي تجريبية. C'est une valeur d'expérience ou bien expérimentale. أما x max c'est une valeur théorique. هذه نظرية. نعطيكم مثال. مثلا عندنا في واحد الكلاس باغ اكزومبل عندنا 20 تلميذ ياك، عندنا 20 تلميذ. دوزنا امتحان مثلا امتحان الفرد الاول. شنو المفروض ان 20 تلميذ كلهم يجيبوا لا موين، كلهم يجيبوا المعدل هي نقطة مثلا 20 على 10 على 20، يعني كل شيء يجيب المعدل اللي هو معدل نقطة ديال 10. داكوغ 10 على 20 باغ اكزومبل، يعني ما خصش شي واحد اللي يجيب قل من 10. هذا هو المفروض، هذا هو اكس ماكس. هذه هي القيمة النظرية، ان عندنا 20 تلميذ، يعني خاص تكون عندنا 20 نقطة اللي هي كبر فيها لا موين، يعني كبر من 10 على 20. اما حنا فاش دوزنا الامتحان باغ اكزومبل شنو عندنا النتيجة؟ لقينا 16 تلميذ هما اللي عندهم لا موين ديال 10 على 20، يعني ما بين 10 15 20. اما 4 تلاميذ عندهم معدل اقل من 10 على 20، يعني ما استطاعوش مثلا باش يجيبوا داك لا موين ديال 10 على 20. اذا هاد 16، هاد القيمه ديال 16 اكس هي كنسموها هي اكس فينال، هي القيمه اللي كنحصلوا عليها من خلال التجربه. وهاد 20 هي اكس ماكس، هذه هي المفروض نحصلوا عليها تيوريكمون. داكوغ. دونك هذا هو الفرق ما بين اكس فينال اكس ماكس و اكس على ليكيليبر. يعني امتى نكتبوا اكس فينال، امتى نكتبوا اكس ماكس، وامتى نكتبوا اكس على ليكيليبر. دابا كيفاش نحسبوا اكس ماكس باغ اكزومبل و اكس فينال؟ دونك عندنا مثلا هنايا اكس من خلال هذا الجدول عندنا كيتكتب بسهمين. دونك اكس فينال، دونك هنايا باغ اكزومبل هنا عندنا لي كونتيتي ماتيير ديال هاد لي برودوي. دونك كونتيتي ماتيير دي برودوي مثلا عندنا هنايا HCO- هنايا H3O+. سو سون دو كونتيتي ماتيير اللي هما متساويين. داكوغ، اللي هما متساويين. دونك غادي نجيو هنا غادي نديرو ان فورمي، يعني المتكونة والناتجة ديالاش ديال مثلا H3O+ كتساوي لينا ان ديال HCO- كتساوي لينا اكس فينال. حنا ديجا غادي يكون عندنا معطيات كيفاش نحسبوا مثلا باغ اكزومبل هاد لي كونتيتي ماتيير ديجا غادي يكون عندنا، وبالتالي غتستنتجوا اكس فينال. داكوغ، واضح؟ دونك هنا اكس ماكس، ندوزو هنايا الاكس ماكس لا ربع عليكم. دونك اكس ماكس كيفاش نحدو المتفاعل الاقصى، المتفاعل المحد والتقدم الاقصى اللي هو اكس ماكس. هنا باغ اكزومبل عندنا جوج المتفاعلات، غادي نعطيكم التفاعل بصفه عامه باش تعرفوا تطبقوا في اي تفاعل تحط لكم. دونك غنعطيكم تفاعل. اذا هنا غادي نشوفوا لا رياكسيون اون جينيرال. داكوغ. et comment on détermine x max et le réactif limitant. D'accord. Donc غادي ناخذ en général la réaction alpha A plus bêta B, ça donne par exemple C, donc ça donne C plus D. D'accord. Donc A et B ce sont des réactifs. C, D ce sont des produits. Donc la définition d'une réaction totale. La réaction totale, on dit qu'une réaction totale, si on a la disparition totale de l'un des deux réactifs. يعني يكفي فقط يختفي لنا
أحد المتفاعلات كليا داكوغ أو بيان نختفيو بجوج كليا نقول بأن التفاعل total donc mais donc dans ce cas là si la réaction est totale on écrit avec l'équation avec une seule flèche avec alpha, bêta, C et D, ce sont des coefficients stoichiométriques, d'accord? Mais si on parle d'une réaction limitée, donc la réaction limitée, c'est une réaction au cours de laquelle on a la coexistence des réactifs et des produits en même temps. Donc في الرياكسيون ليميتي كيكون عندنا التواجد ديال لي رياكتيف و لي برودوي ا ليطا فينال. دونك في الحاله النهائيه كيبقاو عندنا لي رياكتيف وكيكونوا عندنا لي برودوي ناتجين. هذا هو الرياكسيون ليميتي. اما التفاعل اللي كنكتبوه بسهم واحد اللي هو تفاعل توتال يكفي فقط ان يختفي احد المتفاعلات totalement. Donc on dit que la réaction est totale. D'accord? Donc comment on détermine par exemple X max? Donc X max. Donc إلا شفتو هنايا عندنا لي رياكتيف. donc كيف ما شفنا هنايا في لو طابلو. donc سوا غادي ناخدو par exemple لي طابلو هنايا غادي ناخدو مثلا هنايا عندنا N0HCOH moins X max وعندنا l'autre réactif اللي هو N0 اللي هو HO moins X max. donc on suppose قلنا حنايا التفاعل هذا خاص نفترضوا باش نحدو X max خاصنا نفترضوا مثلا سوا هذا غادي يختفي كليا او هذا يختفي كليا. باش نحصلوا على X max قلنا باش نحصلوا على تفاعل اللي هو كلي X max خص أحد المتفاعلات يختفي لينا كليا. داكو دونك شنو هو التقدم الأقصى؟ دونك on suppose que مثلا A c'est le réactif limitant ou B c'est le réactif limitant. donc et on détermine X max. donc soit تنديرو ديريكتومون من الجدول هنايا هنا في الخانة الأخرى هاد الكونتيتي ماتيير اللي هي مثلا N0HCOH moins X max égale à 0 وكنخرجو مباشرة X max soit égale N0HCOH soit égale اللي غنخرجوها من الكونتيتي ماتير ديال H او موان اللي هي X max égale N0 ديال H او موان. دونك كنشوفو شكون اللي عندها أصغر بالغ وتناخدوها هي X max وبالتالي هذيك القيمة الأصغر المرتبطة بأحد المتفاعلين. دونك هذاك المتفاعل اللي مرتبطة بديك القيمة الأصغر لا بلي بوتي فالور دونك هذاك هو المتفاعل المحيط. دونك هنا اون جينيرال دونك pour déterminer X max غادي ناخدو N0A on le divise par le coefficient. ردوا البال علاش هنا ما درناش coefficient حيت عندنا عندنا واحد. داكو ها هي واحد من جات من هنا بالجدول. داكو دونك عندنا من لي كويفيسيون ستوكيوميتري. دونك الفا كنحسبوا هاد الغابور وتنديروا N0 N initial الله يرضي عليكم N0 bien N initial sur bêta. كنحسبوا هاد لي دو غابور نحسبوا هادي ديال لي رياكتيف ماشي لي برودوي الله يرضي عليكم لي رياكتيف. دونك كنحسبوا باغ اكزومبل لقينا مثلا هاد الغابور الاولى ايغال 1.2 مول باغ اكزومبل لقينا مثلا هنا 1.5 باغ اكزومبل مول. دونك في هاد الحاله le X max ce n'est que le 1.2. donc X max في هاد الحاله اش غادي يساوينا هو 1.2 مول. داكوغ اي في هاد الحاله كنقولوا A هو لو رياكتيف ليميتان. داكوغ A هو لو رياكتيف ليميتان. اوكي دونك كنتمنى يكون مفهوم كيفاش تحدو X max كيفاش تحدو X final ou bien X à l'équilibre. داكوغ حاجه اخرى ان
باغ اكزومبل فاش يكون عندنا تفاعل مثلا باغ اكزومبل في الاعمده ولا هذا يكون عندنا رياكسيون اون جينيرال مكتوب ب دو سونس داكوغ رياكسيون سيكري افيك دو سونس تيقول لك مثلا حدد منحى تفاعل واش التفاعل غادي يمشي لينا في لو سونس 1 او بيان لو سونس 2 دونك كاين واحد البارامتر اللي تعرفنا عليه هو ماذا هو le quotient de réaction quotient de la réaction bien quotient de réaction QR اللي كيتسمى خارج التفاعل خارج التفاعل كاين QR initial وكاين QR à l'équilibre d'accord donc باش نحدو منحى التفاعل سواء التفاعل مثلا غادي يمشي لينا في لو سونس 1 ou bien le sens 2 donc اشنو تنحسبو كنحسبو QR initial donc QR initial اشنو كيساوي لنا QR initial c'est nu que la concentration ديالاش concentration ديال les produits اللي رد عليكم ديال النواتج donc concentration ديال C à l'état initial أس معامل تناسب اللي هو C fois ماشي بلوس رد عليكم fois la concentration ديال D initial ردوا البال initial هنايا initial إلا كان à l'équilibre تديروا هنا équilibre هنا équilibre أس D divisé par concentration de A à la puissance alpha fois la concentration de B à la puissance bêta d'accord donc فاش كتحسبوا هاد لا فالور كيكون 100 unité bien sûr ما عنده حتى شي وحده كنقارنوه مع ك وك هي ثابته التوازن داكوغ ك هي ثابته التوازن ديال لا رياكسيون يا اما كتكون معطيانا ولا تنحسبوها داكوغ دونك غالبا كتكون معطيانا هذه باش كنقارنوها مع كيو ار انيسيال داكوغ دونك الا حسبنا كيو ار انيسيال ولقينا اون فالور اللي هي واحد لا فالور اللي هي انفيريور ا ك داكوغ نقول بان التفاعل تيمشي لينا فين الفافوريز لو سونس يعني كيمشي لينا في لو سونس كيمشي لنا في المنحى رقم 1 ردوا البال كيو ار انيسيال اصغر دونك تفاعل كيمشي لنا في لو سونس الا كان عندنا كيو ار انيسيال سوبيريور ا ك دونك التفاعل كيمشي لنا في لو سونس 2 d'accord maintenant si QR initial est égal à K donc في هذه الحالة كيكون عندنا توازن إذا نقول بأن المجموعة لا تتطور في أي منحى ما كتمشي لا هك لا هك كيكون واحد ليكيليبر يعني كيكون توازن إذا on dit que le système il est en équilibre ou bien le système ne évolue pas دونك ما كيتطورش لينا سواء في المنحى الاول ولا المنحى الثاني داكوغ دونك هادو باغمي دو زاستيوس لي ردوا ليهم البال هما فريمون ساهلين ولكن الا ما رديتوش ليهم البال غيمشيو لكم بزاف ديال لي نوت النقط مع الامتحان اللي رد عليكم حاولوا تنظموا الورقه ديالكم مزيان حاولوا تجاوبوا مضبوط شوفوا السؤال مزيان وحاولوا تجاوبوا على قد السؤال داكوغ دونك حاجه اخرى اللي ممكن تخلطوها هي لي زونيتي اللي رد عليكم دونك لي زونيتي خاصكم تردوا البال مزيان لي زونيتي داكوغ الا عندنا الحجم بالمليلتر il faut le convertir en litres. Si on a par exemple une quantité de matière C est égale à C fois V. Et là, quand هذا بالمول par litre, concentration بالمول par litre, automatiquement le volume خاصنا يكون بالlitre, d'accord? Et là, quand عندنا mol par mètre cube, donc automatiquement le volume خاصو يكون حتى هو بالمتر كوب.
دونك il faut faire attention هاد لي ديتاي لانهم تقدر في الاخر حتى تكتب لا غولاسيون صحيحه ولا ابليكاسيون تبغي ديرها، ولكن في الاخر تيخرج لك داكشي دي زيغور في الكالكول وتمشي لك التمرين كله خطا. دونك ردوا البال مزيان لي زونيتي. وحاجه اخرى، انا غادي ان شاء الله غندير لكم دوطخ فيديو باش نشوفوا كاع هاد الحوايج اللي عندكم فيهم des problèmes pour les expliquer, pour mieux comprendre les choses. D'accord? Donc, la première partie, la première partie fait x équilibre, x max, x final. إمتى نديرو في الجدول x max، إمتى نديرو x à l'équilibre، وإمتى نديرو x max. كيفاش نكتبوا المعادله، امتى نكتبوها بسهم واحد، امتى نكتبوها بسهمين. الا كانت عندنا المعادله مكتوبه بسهمين باغ اكزومبل، ان فوا تشوف في التمرين اللي رد عليكم تشوف يتفاعل، اذا اون في رياجي باغ اكزومبل لو رياكتيف هذا مع هذا لو رياكتيف، ما عندكمش حتى شي انديس، ما كيدير لكم لا تفاعل كلي ولا تفاعل محدود ولا حتى شي حاجه. دونك كتبوا المعادله اوتوماتيكمون بجوج الاسهم، كتبوها في الاول كتبوها بجوج الاسهم. ابري راهما اوتوماتيكمون تعطيك دي كيستيون متدرجه، اذا باش توصل فينالمون واش ليكواسيون كتكتب بسهم واحد ولا بسهمين. داكوغ؟ دونك نتوما الله يرضي عليكم فاش تعطاكم ليكواسيون ديريكتومون كتبوها ب دو فليش. دونك ردوا البال في لي زينونسي ديال ليكزيرسيس. الا قال لك تفاعل معايره، اوتوماتيكمون تفاعل معايره كنكتبوه بسهم واحد، ما يمكنش تكتبوه بدو فلاش لانه سان رياكسيون ايريفيرسيبل، ما يمكنش يكون تفاعل اللي هو كيمشي في دو سونس. داكوغ؟ دونك لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نحاول نشوفوا اوتر شوز. et merci pour votre attention.